السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة جايب لكم برنامج كويس للي عايز يظهر صوت النقرات بتاع الويندوز زي كده، أو أي نقرة بالماوس. هنا تظهر، هنا في أي مكان. البرنامج ده ممكن يستخدمه اللي بيقدم شروحات عن طريق الديسكتوب، أو بيقدم أي شروحات يعني، ومحتاج يظهر صوت النقرة بتاع الويندوز وهو شغال بدون مونتاج أو بدون اي مجهود يعني. البرنامج انا هحط لكم اللينك بتاعه في الديسكريبشن بتاع الفيديو. طبعا هتروح على الويب سايت، ماشي، هتلاقي اللينك هيفتح لك الصفحة دي. فمن هنا كده، من هنا هتبدأ ان انت تنزل برنامج. طبعا انا منزله فمش محتاج ان انا انزله تاني. طبعا ده شكل البرنامج بعد ما نزلناه، ده شكل البرنامج، فهسطبه عادي زي ما بنسطب اي برنامج. طبعا كله يس يس يس. اختار اللغة، ماشي، خلينا الشورت كات على الديسكتوب. طبعا انا متسطب عندي البرنامج، هو بيقول ان هو مش محتاج اي ابديت. ف آه، انت هتسطب البرنامج عادي لان انا متسطب عندي البرنامج، فانت هتسطبه عادي وبعد كده هوريك تفتح البرنامج بعد ما تسطبه عندك. هتروح على التاسك مانجر دي، هتروح على الكويك سيرش، وهتكتب كليكت اهو. البرنامج ظهر لنا اهو، هتفتحه. طبعا هنا بيجيب لك مستوى الصوت اللي انت عايز. شايف كده عالي اهو، كده صوت النقرة نزل معانا، ماشي. فطبعا تقدر تتحكم في الأصوات، يعني ده مثلا يكون صوت النقرة. تقدر طبعا تقدر تختار أي صوت نقرة انت عايزها. تمام. وبعد طول ما انت شغال نزل بس دي كده، هتلاقيها اتشالت من عندك خالص. طول ما انت شغال كده هتقدر ان انت تسمع صوت نقرات الويندوز، ويظهر في الشرح اللي انت بتعمله، او في التسجيل اللي انت بتعمله، او اللي عايز يظهر بس لمجرد انه يظهر صوت النقرات يعني. بس واذا عجبكم الفيديو بقى لا تنسونا باللايك والسبسكرايب في القناة عشان يوصلك اي شيء يعني.